السلام عليكم ومرحبا بكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. نتمنى نلقاكم بهذا الفيديو مهنيين وسالمين. اليوم جيت وجبت لكم أكلة السردين. كما على بالكم باللي الحوت وأنواعه فيه فايدة كبيرة لينا ولوليداتنا، لأن فيه l'oméga 3، وعلى الأقل ناكلوه deux fois par semaine. تابعوا معايا الفيديو حتى الآخر تشوفوا وين ديتكم. نقيت السردين، حطيتها في plat فيه الفرينة، ومن بعد وجدت la farce اللي فيها القزبر ومعدنوس، فيها قزبر مطحون، فيها حبه كحلة، فيها ملح، كركم، زنجبيل و tomate conserve. خلطت la farce نتاعي مليح مليح، ومن بعد بديت نفارسي في الحوت تاعي. درت حبه فوق حبه، ومن بعد حطيتهم في ال moule. ستفته في ال moule، ومن بعد درت فوقها شوية زيت، ومن بعد درت لها papier cuisson، شمخته ودرتها فوقه، ومن بعد درت papier aluminium ودخلتها في ال four. خلينا الحوت تاعنا طاب. تعرفوا بلي الحوت ما عندهاش الروح. ومن بعد قلعنا داك papier، خلينا شوية تحمر وخرجناه. هنا راني préparer sauce tomate، درت فيها الملح، حبه كحلة، القزبر المطحون، الكركم، الزنجبيل، وكنت درت الزيت مع الاول. خلطوهم مع بعض ونخلوهم يطيبوا. وفي طاجين واحد اخر درت شوية زيت، درت شوية بصل، خليته يتقلى، ومن بعد درت له شوية زروديه، ومن بعد زدت شوية جلبان وقليتهم مليح مليح. زدتهم التوابل، فلفل اسود، كركم، زنجبيل والملح، وخليتهم يتقلاو مليح مليح مع بعضهم باش يندمجوا. ومن بعد غسلت الروز وزدت فوقهم يتقلى مليح مليح. كي تقلى زدت الماء، درت كاس روز وزوج كيسان ماء، ومن بعد خليتهم يطيبوا فوق النار. كي بدا يغلي نقصت عليه، خليته يطيب في خاطره، ومن بعد نطفي عليه ونخليه يرتاح. جبت السردين نقيته، درت له التوابل، قزبر، معدنوس، الفلفل الاسود والملح والكمون، ومن بعد عجنته وكورته وبانيته في la farine. وبعد قليته وقدمته مع la sauce tomate والروز اللي حضرتهم كما راكم تشوفوا. ها هو ال plat تاع السردين اللي حضرته في الاول. بعد ما طاب قلعت له ال papier وخليته يتحمر. شوفوا هذا الرز كي جا شباب يشهي داير كي الخير. مع هذيك les boulettes de poisson، هذيك la sauce tomate بنة لا تقاوم. مشيت لل marché couvert ومن بعد دخلت ال marché تاع الحوت، شريت الحوت، شريت السردين، شريت البونيط وشريت الكالامار، ونقاه لينا السيد. وها هي هنايا كيفاش كان ينقي فيه، صورتها لكم بالتفصيل الممل باش هكا باش نتعلموا كاع نقوه ونطيبوه لوليداتنا. انا ديت فكرة بغيتكم تاني نتوما تدوها معايا. قطعه لينا وغسله لينا، بصح انا كي مشيت للدار عاودت غسلته. ومن بعد كي ال bonnets كي الكالامار درت ليهم الفلفل الاسود والملح وقليتهم، وال bonnet قدمته ب la sauce tomate، والكالامار حطيتها فوق السلاطه، والحمد لله على النعمه. ما تنسوش باش ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner، وتشاركوني ارائكم واقتراحاتكم، وتبارطاجوها مع اصحابكم واقاربكم. نلقاكم في فيديو قادم ان شاء الله، واستودعكم الله، اترككم في رعايته.